السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بألف خير وانتوا بتشوفوا فيديو النهاردة. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. بحبكم جدا جدا في الله. والنهاردة بقى معانا وصفة يعني خطيرة خطيرة خطيرة، ولا تقل أهمية عن الوصفة بتاعت الفيديو اللي فات. هقول لكم على الوصفة وهقول لكم ليه غيرنا المكان بتاع التصوير المرة دي. غيرنا مكان التصوير المرة دي لأن الوصفة فيها حاجات كتير، والحاجات دي كلها معظمها عندنا في قلب المطبخ، فمش هقعد بقى انقل الحاجات من المطبخ للمكان اللي انا بصور فيه وارجع تاني اخدهم جوا وارجع تاني اخش المطبخ، لان وصفتنا النهارده محتاجه بوتاجاز ونار وحاجات زي كده. تمام، فهنتاخر شويه في الوصفه. تاني حاجة، ده سبب ان احنا غيرنا يعني المكان، وان احنا بنصور هنا في المطبخ على الرخامة الجميلة دي. تمام. تاني حاجة، الوصفة دي لا تقل أهمية عن الوصفة بتاعة الفيديو اللي فات. ليه بقى؟ لأن الوصفة دي كمان وصفة للشعر، وكمان لتعزيز للشعر ونمو الشعر. بس هي تفرق حاجة واحدة بس، إن الوصفة دي مش بتاعتي ومش باسمي. تمام، هو في دكتور بيجي على التيك توك هو اللي قال على الوصفة دي. أنا معرفش اسم الدكتور بس أنا هوريكم شكله. طبعا انا عايزه اقول لكم مين هو الدكتور، حفاظا طبعا لحقوقه، ان الوصفه دي مش بتاعتي، الوصفه دي بتاعته هو. تمام. وبرضو لو انتوا حابين تخشوا على الايميل بتاعه تدوروا على حاجه، هو عنده كل حاجه. تمام. فالوصفات اللي هجيبها لكم من الايميل بتاعه هقول لكم ان هي من الدكتور ده. تمام. وطبعا انا مش طالعه اقول لكم اعملوا كذا من غير ما انا اكون مجرباه، اكيد انا مجرباه على نفسي وشفت نتيجتها، وبعد كده طالعه اقول لكم عليها بقى. تمام. مش اللي هو انا لسه مجربتهاش واجربها معاكم، لا انا جربتها فطالعه اقول لكم على النتيجه بتاعتها. فهو ده الدكتور ده. تمام. معرفش انتوا شفتوه قبل كده ولا لأ. تمام. معرفش والله الاكونت بتاعه على التيك توك انا معرفوش، لان هو بيطلع قدامي صدفة، انا مش متابعاه. ماشي، بس هو بيطلع قدامي صدفة وطلع قدامي مرة واحدة، وهي المرة اللي انا خدت منها الوصفة بتاعته ديت وجربتها، وبجد هي طلعت حلوة قوي. وكمان انا نفسي اوصل للاكونت بتاعه، لان هو مادام قال وصفه حلوه كده يبقى كل الوصفات اللي بيقولها حلوه، فكنت حابه اجرب كل وصفاته، بس للاسف انا مش عارفه اوصل له تاني. فلو حد فيكم عارفه او وصل له يقول اسم الاكونت بتاعه في الكومنتات. ما عرفوش خلاص بقى اللي يتقابل حظه بقى ونصيبه. تمام. فهو كان قايل على الوصفه بتاعه تطويل الشعر دي، فانا جربتها ونفعتني جدا وكانت حلوه جدا جدا، ونتيجتها فعلا كانت هايله. بالذات كمان ان في كتير ناس في الكومنتات قالوا هنجرب، جربوها ورجعوا له تاني وقالوا له النتيجه كانت جباره، النتيجه كانت حلوه قوي. فنخش في يعني خش على طول، مقدمه طويله قوي. نخش في المكونات على طول ونقول طريقه الاستخدام بتاعتها عامله ازاي. يلا بينا على المكونات. طيب يا بنات، اول مكون معانا وهو البصل. انت محتاجه بصله كبيره بقى صغيره على حسب الكميه اللي انت هتعمليها، بس انا من رايي انا يعني كاسراء ما تعمليش كميه كبيره، لان الكميه دي مثلا يعني ما نقعدهاش اكتر من اسبوع، وبعد الاسبوع نغيرها. طبعا الدكتور ما ذكرش حاجه زي كده. تمام، مده ان هي تقعد قد ايه او كده، بس انا الحاجات اللي بتبقى من النوع ده مش بحب ان هي تبقى كتير وتغيب، انا بحب ان هي مثلا يبقى اخرها معايا اسبوع وارجع اعمل جديد. تمام. فالبصله دي كويسه جدا هتكفيني الاسبوع. وانا كنت بعمل البصله دي برضو في المرات اللي فاتت، وكنت كل اسبوع بعملها. وطبعا انا بقالي تقريبا شهرين ماشيه على الوصفه وعجباني جدا وحلوه جدا جدا جدا. فدي مره من اللي انا راح اعملهم ليا. تمام، فحبيت اصورها واقول لكم عليها. تمام. هو في كلام كتير جدا عايزه اقوله لكم، بس يعني مش حابه اطول عليكم قوي. فنخش على المكون اللي بعد كده. نيجي بقى على المكونات اللي بعد كده، انا جهزتها كلها مع بعض في طبق بقى عشان ايه اقول لكم. معلقه كبيره من الحلبه، معلقه كبيره من الرز، ومعلقه كبيره من القرنفل. تمام. طبعا انا جبت لكم 3 مكونات، بس ال3 مكونات دول اصلا يعني بصوا
حاجة كده جامدة، حاجة بوم بصراحة للبشرة وكمان للشعر. تمام. الحلبة بتوقف تساقط الشعر وبتعزز فروة الراس. القرنفل بيعزز نمو الشعر، بيخلي الشعر يطلع يعني بسرعة كتير ويبقى حلو. الرز طبعا ليه فوائد حلوه، ان هو برضو بيوقف الشعر، بيوقف الهيشان والتساقط والحاجات اللي زي كده. طبعا معانا اللي بعدهم اللي انتوا شفتوه، البصل. تمام. الاربع مكونات دول هيتحطوا على النار ويغلوا مع بعض. طيب عندنا كده الخليط بتاعنا عملناه اهوت، وحطينا عليه تقريبا كوبايه ونص ميه، وهنرفعه على النار يغلوا مع بعضهم لمدة 10 دقايق، وهنستنى لما يبرد وهنصفيه وهرجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني بعد ما عملنا الخليط بتاعنا وسبناه لحد ما يبرد تماما. تمام. بقى حرفيا بارد جدا، ما بقاش فيه اي حاجه. تمام. الخليط هنا بقى تقيل، وشايفين بقى عامل ازاي. هوريكم حاجه كمان. هجيب بقى مصفى. تمام. و يعني هبدأ بقى ان انا اصفي كل الخليط ده. مش هحط ميه زياده، ومش هحط اي حاجه زياده. انا الخليط اللي عندي ده هو اللي انا هستخدمه. بس هبدأ طبعا بقى اعصر الخليط بتاع. شايفين الخليط تقيل ازاي؟ هو ده اللي انا عايزاه. انا مش هحط كتير ولا اي حاجه. هجيب معلقه كده عشان اعصر بيها وارجع. انا جبت معلقه اهوت، وهبدأ اتك عليها كده عشان تخرج اي حاجه موجوده جواها. تمام. الخليط ده بقى هيترمى، يعني بعد ما اعمل اللي انا عملته ده هيترمى. عفوا. هبدأ بقى ان انا اعصرها كده لحد ما تنزل كل السوائل اللي فيها. بس ما تزوديش عليها ميه، اكتفي بالميه اللي هي نزلت من الحاجه كده، ما تزوديش عليها ميه. طيب يا بنات، ده شكل الخليط في النهايه. تقيل ازاي وحلو. طبعا لسه في حاجتين هيتحطوا في عندنا: زيت جوز الهند، وكمان قهوة. بس للأسف القهوة خلصت وأنا معرفش، فأنا هستكفي بالشوية اللي موجودين دول. تمام. بس انتي هتعوزي معلقة قهوة قد كده مثلا. تمام. فأنا هستكفي بشوية القهوة دول لحد ما أجيب قهوة تاني وأغلي يعني. ماشي. وهنعوز معلقة جوز هند برضو تكون قد كده. ماشي. وهعملها وارجع. طيب أنا حطيت زيت جوز الهند اهو. هبدأ تقلبي بقى تقليبه كويسه كده، تقلبيهم كلهم مع بعض. تمام. مفيش اي مشكله لو لقيتي عندك الزيت مثلا مش راضي يختلط قوي، مفيش مشكله عادي. المهم إن الفكره يعني ان هو يكون واخد زيت جوز هند. طب ليه زيت جوز هند؟ لان الزيت ده بيمنع الهشام. تمام. بتاع الاطراف بتاعه الشعر. ولو انت بقى عامله شعرك صبغه او الكلام ده كله هيبقى كويس جدا. طيب لو ما عنديش زيت جوز هند، او مش عارفه اجيبه منين، او اجيب الاصلي ازاي؟ الاصلي يا بنات بيكون تقيل. شايف التقل ده؟ لكن الفيك او اللي مش نظيف بيكون عامل زي الزيت العادي. تمام. طيب لو معرفتيش تجيبيه منين، او هيبقى غالي عليكي او حاجه، ممكن تستعيني يعني باي حاجه طبيعيه برضو حلوه، بتوقف الهشام بتاع الشعر كبديل لزيت جوز الهند. وهنفضل نقلب لحد ما يندمج معانا كله وهرجع لكم. بس يا بنات، وبعد ما نخلص كده نعبيه في ازازة. تمام. او في اي حاجة بخاخة يعني بترش. تمام. إيه يعني في بخاخة، في اي حاجة بترش. تمام. وبعد كده هنستخدمه 3 مرات في الاسبوع. تمام. يعني مرة مثلا في اول الاسبوع، مرة في نصه، ومرة في اخره.
تمام 3 مرات في الاسبوع. هنحط على الجذور بتاعه الشعر، وهنبدا ندلك فروه الراس كويس جدا، وهنرش شويه على الاطراف، وهنسيبه من نص ساعه لساعه، ولو حابين ممكن نسيبه كمان ساعه ونص، هيبقى بيرفكتو. تمام. وهنحط كيس بلاستيك على الشعر. تمام. كنت قلت لكم لو ما عندكوش كاب حراري، حطوا كيس بلاستيك. عندك كاب حراري تقدري تلبسي الكاب الحراري نص ساعة وبعد كده تقلعيه. الحرارة كده كده هيبقى هو يعني يفتح مسام الشعراية وكده. تمام. وتحفظيها في التلاجة وما تستخدموهوش غير وهو سخن. يعني هتجيبي شوية ماء سخنين تحطيهم فيه مدة 10 دقايق لما تحسي ان الازازة سخنت، وبعد كده تاخديها وتستخدميها. تمام. طبعا في معايا كمية كمان تملي ازازة زي كده، هحطها في علبة تانية في التلاجة، ولما دي تخلص هرجع استخدمها تاني. بس كده دي كانت وصفة النهاردة، يا رب تعجبكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وهتعجبكم ان شاء الله، لانها بجد بجد خطيرة، فيها كمية حاجات خطيرة للشعر. تمام. لما هتبقى الوصفة انا اللي مخترعاها او انا اللي عملتها ولقيت جابت نتيجة معايا، هقول لكم ان دي وصفتي انا. ولو وصفة انا خدتها من حد، هقول لكم ان هي دي وصفته. بس كده بحبكم، نتقابل ان شاء الله في فيديو جديد، وباي باي، مع السلامة.